خليني بقى اكلمكم عن اللي اكتشفته لما رحت ثيرابي في الفترة دي. اللي اكتشفته ان انا عندي ADHD، وده معناه ان انا ممكن اكون متحمسة جدا دلوقتي وبعد ساعة دماغي بتاخدني في حتة تانية خالص لحاجة تانية غير الحاجة اللي انا كنت متحمسة جدا ان انا اعملها دلوقتي. فبتبتدي كل فكرة جوه دماغي بحاول اعملها تتحول لعبء، علشان بأجلها وعلشان بشوفها كبيرة وبحس ان الموضوع كبير وصعب، بروح اعمل حاجات تانية وبتجيلي افكار تانية، الموضوع بيتحول لعبء كبير قوي. انا عن نفسي باجي في نقطة كده بنهار وببعد عن الحاجة بالشهور وارجع احاول تاني. كل مرة ابدأ احس ان انا مش قادرة اكمل. جماعة حاولت 50 مرة وكل مرة ابدأ احس ان انا مش قادرة اكمل، مش عشان انا مش عايزة، لا انا عايزة جدا، انا هموت واعمل ده، نفسي التزم من جوايا، نفسي التزم. انا كنت بعيط بالليل وعندي ستيكي نوتس كاتباها على الحيطة: يا رب ابطل اكون كسلانة، يا رب ابطل اضيع وقت. انا طبعا كنت متخيلة ساعتها ان انا كسلانة وبضيع وقت، بس انا نفسي التزم ومش عارفه اعملها ازاي. جربت كل حاجه: بومودورو تكنيك، تو دو ليست، بلانرز، ريمايندرز، كل حاجه. وبجد كنت بلوم نفسي جدا على انا ليه مش بعرف اكون زي الناس، يعني ليه مش بعرف لما ابقى عايزه اعمل حاجه اقعد واعملها. كنت حاسه انه لو كل الناس زي دي، امال الناس اللي في العالم دي كلها بتعمل كونتنت ازاي اصلا؟ كل الكرييترز دول ازاي بيعملوا كده؟ انا عشان اوصل اللي انا واصله له دلوقتي بقالي شهرين، بعمل 2 فيديوز في الشهر. فعشان اوصل لده انا بقالي اكتر من سنة. ايه اكتر من سنة دي؟ انا عشان اوصل لده بقالي اكتر من سنة بروح ثيرابي وباخد ادوية وبعمل علاج سلوكي، اسمه علاج سلوكي. عامة انا ماشية على علاج سلوكي، وطبعا باخد supplements وفيتامينز، وواخدة بالي من جسمي وصحتي كمان.